السلام عليكم، صباحكم مبروك، صباح الربح، صباح التيسير، صباح الرزق الكثير، صباح التفاؤل كما وصانا الحبيب رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد حبيب رسول الله. ودابا بزاف منا ولا العيا في بنادم ولا السخفه وداكشي، كيتعاطاو المكملات. المكملات انا غنقول لكم علاش كتكون، وهي راه زوينة مفيده، ماشي ما مفيداش، ولكن انا ما كنستعملهاش. كنستعمل طرق طبيعية اللي وراونا جدودنا وسلافنا والدكاتره ديالنا ديال الاعشاب، الله يجازيهم بخير والله يخلي لهم صحتهم الله يطول عمرهم. وبسم الله على بركة الله نبدا معكم بالوصفه اللي قلت لكم ديال المكملات. وحيدي عليك المكملات، ما تشري حتى حاجة. بسم الله على بركة الله نبداو. يلا نتوما كاس ديال الدخن، الدخن هو إلان، شفتو هاد إلان كنغسلو وكنحمرو، كاس صغير ياك. نص كاس ديال الجنجلان، هذا عندي الجنجلان الابيض وغسلته وحمرته، نص كاس. نص كاس ديال العدس الاصفر حتى هو كنغسلو كنحمرو نصهدو شوية. كويس صغير ديال العدس العادي اللي كناكلو، العدس العادي هذا راه مغسول ومحمر، تتحمروه في مقلة او تدخلوه للفران حتى تيتحمر مزيان ياك. من ضمن هاد الربعه المواد اللي اساسية كنقبطو معلقه ديال النافع البستاني والنافع العادي، راس المعلقة ديال السانوج الحبة السوداء، زرعه الكتان ربع ملعقة زرعه الكتان، نصف ملعقة ديال الحلبة، حب رشاد ربع معلقه. كناخذ 3 التمرات، 7 ديال القرقاعات، شي 10 ولا 11 ديال اللوز ياك. ها هو اللوز ما كنحمرهم هادو ما والو. الزبيب الاسود او الزبيب الاصفر كنديروا منه واحد الكميشه ياك. هاد الخليط كله هو كنحمرو مزيان، كنطحن هاد المواد، كنضيف عليهم 2 معالق ديال العسل الحر و2 معالق ديال زيت الزيتون. المواد كلها ما كنطحنهم ياك. ملي كنخلطهم مع العسل وزيت الزيتون اش كنديرو؟ كنديرو كويرات صغار. الا كانوا الدراري صغار من 3 سنين 12 عام كندير كويره صغيرة. بالنسبة لينا حنا الكبار اللي عندنا 70 سنة واكثر، بالنسبة للاربعينات والثلاثينات وداكشي كنديروها قد المشماشه ياك. والصباح ملي كنفيقو ملي كنفطرو كنحطو ديك الكويره حدانا فين تبان الحساسة الصحراوية، فين يبان المكملات، كنقطع وكندغها مع كويس ديال الحليب ولا كويس اتاي وبالصحه والراحة. وما تنساوش هذا الشيء راه مفيد للصحة. وحيدوا عليكم مكملات، حيدوا عليكم دوك les vitamines، شرب ما تشرب يدير لكم المرارة، يدير لكم الكرش، يدير لكم المعدة. صباحكم مبروك، الى اللقاء في وصفه ثانية.